جيت وليك اليوم اشرب من دمك. بويا انا ما اريدها، هي قوة. يعني هسه انت مو تريد تتزوج مراضي؟ ترضى اقول لك لا تتزوجها؟ اسكت ولك، لا اسمع امك. انت هسه شنو تريده؟ اريد بس خلنا اسولف بويا، انا ما اريد اتزوج فراوله. هاي هي يا ابوي، تدلل. واكو وحده اريدك تخطب لي اياها وتزوجني اياها، بس ولو ما يحتاج راح اخطبها من عندك. تخطبها مني؟ من هي هاي؟ كيكة بنت مراضي تريد تتزوجها. ولك اسكت، ما يخالف، بس مو هسه. شاش وقت؟ من اتزوج مراضي على مود ازوجك كيكة بدون مهر، ايش قليت؟ ها هي تمام. بس مو تقول لامك ابوي يريد يتزوج مراضي. لا ما اقلها. عافية، يلا روح لا تجي امك وتسمعنا. يلا تمام. والله خطا يا ابوي، ما ادري قلت لامي ورحيت، بس امي ايش عجب لسه ساكته، يمكن ضامت له ضمه. لا على ابو الحظ، ما هدول لزم عليه، لازم شي خاص شي اطلبه.